حبايبنا اللزم، الشعب الإيراني طالما تغنى بعظماء الفرس، مين كان أعظمهم؟ كورش العظيم. كورش العظيم أنا متأكد أنه اليوم يلعن في كل إيران. ليش؟ لأنه حرر اليهود من حكم مملكة بابل. طبعا كانوا اليهود عبيد في بابل، إجا كورش العظيم حررهم ورجعهم لفلسطين. اليوم الشعب الإيراني سوف يلعنون كورش. طبعا كورش في إحدى الروايات بيقولوا إنه هو ذو القرنين. اليوم بلشت معركة توم وجيري الحقيقية، إسرائيل ضد توم، إسرائيل الفارس الذكي ضد إيران الدولة الكبيرة الغبية. طبعا أنا بتمنى النصر للمسلمين، فما راح أعطي على إيران.